السلام عليكم. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نجاوبوا على واحد التمرين تاع لا فيزيك كوانتيك اس ام بي اس 6. l'exercice كيقول on considère une particule de moment cinétique J égale à 1 sur 2 dans un état propre Gm de G au carré, l'opérateur G au carré et l'opérateur Gz. Alors, la première question nous demande quoi? Je nous la première question. On a déterminé une matrice qui représente les observables, c'est-à-dire les opérateurs hermétiques G au carré Gz dans la base Gm. Alors, la première chose que nous devons savoir, c'est que M et راها ما بين G و moins G. L'exercice قالنا G تساوي 1/2. تستلزم أن M يعني M راها entre moins 1/2 تستلزم أن M يتساوي لنا 1/2 هي ناقص 1/2. متقدرش تساوي 0. 0 هنا سي با دومي أونتيير. واش كيقولنا القاعدة أن إذا كانت جي أونتيير M راها أونتيير، إلا كانت جي دومي أونتيير M راها دومي أونتيير. دونك هنا جي دومي أونتيير، 0 يعني كوم أونتيير سي با دومي أونتيير. الور لقينا جي ام، حنا بغينا نريبريزونتيو لا ماتريس جي او كاري شنو كتساوي، فورم دي ماتريس اللي كنعرفوه ان جي او كاري على جي ام كتساوي لنا اش بار او كاري جي بليس ان على جي ام. الو انطلاقا من هاد ليكواسيون غادي نقدروا نريبريزونتيو لا ماتريس لوبيراتور. اول حاجه انه من يكون عندنا شي اوبيراتور بغينا نديرو ريبريزونطاسيون كنكتبو لي زيليمون تاعو شنو كيساويو، كنسقطو على واحد لا باز اي، كنكتبو لوبيراتور تاعنا، كنكتبو هنايا اي جي. هادو هما لي باز. هنا لا باز اللي عندنا هنا في هاد الحاله الا بغينا زعما لي كومبوزون تاع جي او كاري، لا باز اللي عندنا هو جي ام جي او كاري على جي ام. من نجيبو هاد لي كومبوزو هادو نجيبوهم منا، خصنا نحسبو شاك تيرم. اولا عندنا جي تساوي ان دومي اي فيكس، غادي نجي هنا نكتب جي او كاري نتاع ان دومي. هنايا ام اللي كتغير، مرة تساوي 1/2 مرة ناقص 1/2. 1/2 تساوي من هاد لا غولاسيون نخدم غير من هاد اش بار او كاري، نعوض جي باش بان دومي، يعني ان دومي زائد 1، عوضت غير جي هنايا، وانا جي هي ان دومي. هادشي يساوي لي اش بار او كاري ان دومي زائد ان هي 3 دومي. 3 دومي في ان دومي هي 3 سيغ 4، 1 سيغ 2 1 سيغ 2. هادي لا بروميير شوز، جي 1/2 كتساوي لنا هادي. بقينا واحد الحاجة، دونك نمشيو للدوزيام. عندنا عاوتاني هادي لا ميم شوز، جي تساوي ان دومي، ولكن هنايا ام تساوي ان دومي، هنا جي تساوي ان دومي، ام تساوي موان ان دومي. هادشي كيستلزمنا ان جي او كاري على ان دومي تاع جي موان ان دومي تاع ام تساوي، عندنا لا غولاسيون سويفون نخدمو هادي عاوتاني اش بار او كاري ان دومي بليس ان دومي موان ان دومي، لأن هنا ام كتساوي موان ان دومي. كنلاحظو بلي هذا متغير والو، واش تغير غير لاباز هو اللي تغير، اش بار او كاري في 3 سيغ 4 ان دومي موان ان دومي. دونك لقينا l'action تاع J au carré sur les bases suivantes. Alors, quels sont les composants de J au carré? واخا هاد لا ماتريس شنو كتساوي؟ il est clair que la matrice شحال عندها من ديمونسيون. مادام عندنا لا ديمونسيون تاع ليسباس باش كنعرفوها، لا ديمونسيون تاع ليسباس كيساوي هو 2 جي زائد 1.
جي هنا شحال كتساوي؟ ان دومي، يعني جوج في ان دومي زائد واحد، شحال تساوي جوج على جوج؟ هي واحد زائد واحد، يعني الديمونسيون تاع الاسباس هو جوج، يعني هاد لي ماتريس راهم جوج في جوج. لا بروميير شوز عندنا هنا وهنا شكون غادي يكون هنا؟ ناخدو لا باز لي نريبريزونطيو فيها هاد لا ماتريس، ناخدو هنا واحد على جوج واحد على جوج، ناخدو هنا ناقص واحد على جوج ناقص واحد على جوج. واخا هنايا غادي يكون عندنا جي او كاري واحد على جوج واحد على جوج واحد على جوج واحد على جوج، هنا يكون عندنا جي او كاري واحد على جوج ناقص واحد على جوج، هنا واحد على جوج واحد على جوج. هنا يكون عندنا جي او كاري واحد على جوج واحد على جوج واحد على جوج ناقص واحد على جوج، هنا يكون عندنا جي او كاري واحد على جوج واحد على جوج، لا ناقص واحد على جوج، هنا واحد على جوج ناقص واحد على جوج. واخا عندنا جي او كاري في واحد على جوج شحال كتساوي؟ هي 3/4. إلا ضربت من في واحد على جوج واحد على جوج هادو نورمي، يبقى عندي هاد الشي هذا كيساوي واحد على جوج واحد على جوج غادي تكون تساوي واحد، تبقى لي أشبار على 3/2، يعني جي أو كاري تساوي أشبار أو كاري في 3/4. هادي اللولة. الجوجة هادو غادي نجي نحط هنايا هادي واحد على جوج ناقص واحد على جوج، ندخلها منا، لا هنايا واحد على جوج، هنا ناقص واحد على جوج، هنا ناقص واحد على جوج، هنا واحد على جوج، هكدا قلبتو. غادي نجي هادي نحطها هنا، لاحظ بلي هاد الفيكتور وهاد الفيكتور راهم أورتوغونال، يعني هاد لو تيرم هذا يمشي للزيرو، يعني واحد على جوج ناقص واحد على جوج واحد على جوج واحد على جوج غيساوي زيرو، لأن لي فيكتور بروبر نتاع واحد لوبيراتور أريثميتيك ديما كيكونو أورتوغونال. هنايا يعني معندي والو، عندي زيرو. نجي هنا عاوتاني لا ميم شوز، هادو غادي يكونو أورتوغونو، هنا أوتوماتيك عندي زيرو. تبقى لي هادي لقيناها هنايا كتساوي هادي، نطبق منا ندخل عليه واحد على جوج ناقص واحد على جوج، غنلقى بلي حتى هي كتساوي أشبار أو كاري 3/4. واحد النصيحة لي نقولكم أن هاد جي أو كاري ديما كتكتب واحد الفاكتور في ليدونتيتي الديمونسيون تاعها هو الديمونسيون تاع ليسباس. في هاد الحال الفاكتور نتاعنا هنايا هو كيساوي أشبار أو كاري سيغ كاتخ 3. ليدونتيتي هنا هي جوج، إي ان تساوي إي دو، خليوها هكدا، إي اون جينيرال. هادي اون جينيرال جي أو كاري ديما كتكون دياغونال. لقينا جي أو كاري، دونك شنو بقالنا؟ بقالنا نلقاو أسيدي جي زد أو كاري. جي زد أو كاري شنو كتساوي؟ لا ميم شوز نديرو، عندنا واش عندنا جي زد عاوتاني لاكسيون تاعها لا جي ام كيساوي ام أشبار جي ام. قلنا جي تساوي واحد على جوج، ام تساوي واحد على جوج، جي زد تاع واحد على جوج واحد على جوج يساوي، هنايا ام اللي كتاخد القيمة، ام واحد على جوج ناخد واحد على جوج أشبار واحد على جوج واحد على جوج. واخا صافي هي واحد على جوج. ناخدو عاوتاني جي تساوي واحد على جي، راه تبقى فيكس اللي كيتغير هي ام ناقص واحد على جوج، جي زاد تاع واحد على جوج واحد ناقص واحد على جوج تساوي، هنا ام نعوضها بناقص واحد على جوج تعطيني ناقص واحد على جوج أشبار واحد على جوج واحد على جوج. هنا تقدروا تحاولوا انكم توقفوا الفيديو وتمشيو تجاوبوا على هذه بوحدكم، تشوفوا ديروا لا ميم لا ميم ديمارش اللي درنا قبل، وشوفوا واش تحصلوا على الماتريس نتاعكم. دونك جي زد غادي تكون تساوي لا ديمونسيون هو جوج جوج بلا ما نديرو، يكون عندي هنا واحد على جوج واحد على جوج جي زد واحد على جوج واحد على جوج، ديما لاباز قلتلكم هذا واحد على جوج واحد على جوج واحد على جوج ناقص واحد على جوج
هنايا من نعاود تاني لاباز من هنايا غادي يكون عندي 1/2 1/2 ناقص 1/2 هكدا صافي. هنايا واش يكون عندنا عاوتاني 1/2 ناقص 1/2 جي أوكار ها جي زد 1/2 هنا 1/2 1/2 جي زد 1/2 ناقص 1/2 هادي بهادي. هنايا عاوتاني 1/2 ناقص 1/2. ديما في الدياغونال خص يكونو هادو متشابهين ديما. هنايا واخا مدرتوهمش قلبتو شي حاجة كيكونو بيربونديكولار كيمشيو للزيرو، ولكن الدياغونال خص يكونو ديما في الدياغونال أي ريبريزونطاسيون في الدياغونال هادو يكونو دايرين يكونو متشابهين. جي زد 1/2 ناقص 1/2 يعني هما متشابهين. دونك هنا كيفاش نديرو نحسبو هادي؟ هنا غادي نطبق لكم مثال. ناخدو هادي الأولى. عندنا سيدي جي دو زد 1/2 تساوي اش بار سير 2 1/2. واخا واش غادي ندير؟ غادي ندخل هنايا 1/2 هادشي هو اللي كنقلب عليه. نفس الشي هنايا غادي ندخل ديك 1/2 هادي اش بار كونستونطة تخرج على برا، بقالي 1/2 هادو راهم نورمي صافي يساويو لنا 1. تبقالي اش بار سير 2. دونك اون جينيرال غادي نلقاو جي زد تساوي اش بار سير 2 هنايا اش بار سير 2. ولكن شوف هنايا عندي في الموا عندي موان زان اش بار سير 2، يعني هنا يكون موان اش بار سير 2 هنايا تكون 0 لأن هادو بيربونديكولار. تقدرو ديمونطريو هادشي بوحدكم. هادي هي لا ريبريزونطاسيون لا كيستيون الأولى. جي زد لقيناها هاش هي الريبريزونطاسيون تاعها انطلاقا من هاد لو كالكيل اللي درنا هاد لا ديمارش. هادا عندنا لا غولاسيون الأولى كنفيكسيو جي و كنبدلو ام جوج مرات و كنخدمو. La question suivante nous dit quoi? Quel le système physique I à l'instant t égale 0 dans l'état psi 0. Quel système à l'état psi 0 à t égale à 0 raf 1 sur racine 2 1 demi plus 1 demi moins 1 demi. قالك راه في هاد ليطا هادي قالك cet instant on mesure Gz, quelle valeur peut-on trouver et avec quelle probabilité. يعني lorsque نضرب العربية من يقول لك on mesure Gz c'est-à-dire من ندير Gz نركبها على لاباز نتاعي شنو كتعطيني. حنا لقينا بلي عطاتنا دو فالور بروبر Gz Gm تعطينا يا اش بار سير 2 يا موان زان اش بار سير 2. كنلاحظو بلي هادو راهم هما لي فالور بروبر طبعا. هادو هما لي فيكتور بروبر هادو هو لوبيراتور. هنا هادو دي فالور بروبر سون با ديجينيري يعني ما كيتشابهوش مختلفين. الور هادو هما لي فالور بروبر. قالك كيل فالور بوتون تروفي اون بو تروفي دو فالور سون اش بار يعني لاندا واحد تساوي لنا اش بار سير 2 لاندا جوج تساوي موان زان اش بار سير 2. هادو هما لي فالور بروبر كون بو تروفي. واخا قالك اي افيك كيل probabilité. Quelle valeur peut-on trouver et avec quelle probabilité? Donc on va calculer la probabilité. واخا عندنا la probabilité نتاع lambda i واش كتساوي اما lambda i
البروبابيليتي نتاع واحد لاندا اي، حنا عندنا لاندا اي افيك اي تساوي هي واحد ولا جوج. عندنا لاندا اي هي واه نحسبو ديريكت لاندا نتاع واحد هي واحد على جوج، واحد على جوج على بسيدو زيرو، ولكن هادشي لا نورم او كاري. ولاندا واحد هنايا نكتبوها ديريكت هي اش بار سير دو. واش تساوي؟ عندي هنايا هذا هو واحد على جوج، واحد على جوج، واحد على جذر جوج، واحد على جوج، واحد على جوج، زائد واحد على جوج ناقص واحد على جوج، هكذا. واخا ندير لو برودوي هذا مع هذا وهذا مع هذا، هذا مع هذا باين بلا هادي يكونو بيربونديكولار حيتاش سون دو فيكتور بروبر ديفيرون دو دان اوبيراتور hermétique c'est-à-dire sont perpendiculaires. Ce qui reste c'est ça، يعني تبقى لي واحد على جذر جوج. هنا هادشي كامل او كاري لا نورم. واخا هادو راني عارفينهم بلي دي فيكتور نورم c'est-à-dire البرودوي سكالير نتاعهم ايكال ان، دونك كتبقى لي هادي او كاري اللي هي واحد على جذر جوج هي واحد على جوج، هادي هي بي واحد. شو نكالكيليو بي جوج؟ لا فالور ولا لا بروبابيليتي نتاع لا فالور لاندا جوج كي ايكال موان اش بار سير دو هي لو فيكتور. اتونسيون لو فيكتور كوريسبوندون على لا فالور بروبر اش بار سير دو هو لقيناه باللي ها هو هنا اش بار سير دو لقيناه باللي هو واحد على جوج واحد على جوج، و لو فيكتور بروبر اسوسيي على لا فالور بروبر موان اش بار سير دو لقينا باللي هو واحد على جوج هنا ناقص واحد على جوج. صافي انا ما جيناش وحطينا داكشي على الله. دونك هنايا واش غادي ندير؟ ما غاديش ندير واحد على جوج واحد على جوج، لا هادي لو فيكتور بروبر اسوسيي لا فالور بروبر اش بار سير دو. حنا خصنا لا فالور بروبر اللي اسوسيي موان اش بار سير دو اللي هو واحد على جوج ناقص واحد على جوج فاش بسيتو زيرو. هادشي كامل لا نورم او كاري. لا ميم شوز غادي يكون هداك مع هداك ديريكت. هادشي حساب ساهل بنادم في إيسيس خصو يكون يعرفو. تبقى لي واحد على جذر جوج نفس سي أس جوج لا تساوي لي واحد على جوج باش تحقق بلي عندك صحيح ديما لا سوم دي probability نتاع لاندا إي تساوي واحد. إلا جمعنا حنا واحد على جوج زائد واحد على جوج راها كتساوي واحد، يعني الطرافاي اللي درناه بري. الوغ نكونتينيو لا كيستيون 3 نشوفو واش كتقول لنا. La question 3 nous dit quoi? La question 3 كتقول لنا سيدي quel est l'état du système immédiatement après la mesure. Alors, attention, après la mesure de Jz au carré. Alors, واش عندي جي زد؟ انا عندي جي زد لانفورماسيون اللي كنعرف عليها انه ملي كنطبقها على جي ام كتعطيني ام اش بار جي ام. الوغ واش عندي جي زد او كاري، يعني جي زد او كاري على جي ام شا تعطيني. هنا نحسبو عندنا جي زد او كاري على جي ام تساوي جي زد في جي زد على جي ام تساوي جي زد ناخدو غير هادي هي هادشي تساوي جي زد هي هادي هي ام اش بار جي ام تساوي ام اش بار كونستانت نخرجها على برا ندخل جي زد عاود على جي ام. هنا ام اش بار هنا عاود تاني هادي تعطيلي ام اش بار اخرى جي ام تعطيني ام اش بار او كاري. هذا هو لاكسيون نتاع جي زد او كاري على جي ام. الوغ من يقول لك كيل est l'état du système immédiatement après la mesure، يعني نتاع واحد لوبيراتور من ابليك واحد لوبيراتور على ليتا ونبغي نعرفو شنو هي l'état du système immédiatement après la mesure، خصنا نعرف لي فالور بروبر كوريسبوندو لهاد لوبيراتور. الوغ عندنا جي تساوي ان دومي ام ايكال ان دومي. واش عندي؟
جي زد نتاع ان دومي تساوي جي زد او كاري. عندي ام او كاري يعني ان دومي او كاري 1/4 فأشبه او كاري 1/2 1/2. جي زد او كاري نتاع ام ايكال موان ان دومي هي ان دومي موان ان دومي تساوي هنايا بدل ان سير كاتر نعوض ام بموان ان سير كاتر، ولكن هنا عندي ام او كاري يعني سوا درت ان تم موان ان سير كاتر غادي تولي هي ان سير كاتر، لأن أس جوج تساوي 1/4. حيتاش عندي ام او كاري ماشي بحال قبيلة أشبر او كاري ان دومي موان ان دومي. واش كنلاحظ جي زد او كاري من ابليكيتو على جي ام عطاني دو فالور بروبر. الأولى هي أشبار أو كاري سير كاتر، الثانية هي أشبار أو كاري سير كاتر. هادي الفيكتور كوريسبوند لها هي 1/2 1/2. هادي الفيكتور هي 1/2 ناقص 1. Deux vecteurs propres différents de même valeur propre, c'est-à-dire cette valeur propre est dégénérée 2 fois. يعني هاد la valeur propre راها dégénérée 2 fois. Alors هنايا لو سيستيم لو كان عندنا لا فالور بروبر، لو كان حسبنا السيستم وعطانا غير واحد لا فالور بروبر اللي هي اشبار او كاري سير كاتر، كنقولو ليطا دو سيستم ايميدياتمون بريغلاميزي هي هاد الفيكتور بروبر نتاع ديك لا فالور. ولكن من ديجينيري خصنا نكتبو هاد لا غولاسيون باش يكون عندنا بسي ايميدياتمون ابخي لا ميزي. شنو هي كي كنكتبوها في كوانتي كنكتبها لكم كتكون عندنا اي ان بسي لا صوم على ان سيغ هنا واه يو ان سيغ لا راسين تاع لا صوم لا ان تاع اي ان بسي او كاري. هنايا عندنا سيدي بسي بريم في هاد الحالة نتاعنا اش تساويلنا؟ تساويلنا 1/2 1/2 على بسي زيرو فاش في 1/2 1/2 زائد 1/2 ناقص 1/2 بسي زيرو في 1/2 ناقص 1/2 على من؟ على الجذر تاع 1/2 1/2 بسي زيرو زائد هادشي أو كاري 1/2 ناقص 1/2 بسي زيرو أو كاري. هادي حسبناها هي لا بروبابيليتي، وهادي حسبناها هي لا بروبابيليتي، لقيناهم كيساوي 1/2 زائد 1/2 هي 1 هداك المقام باهي. هادي حسبناها إلا حيدت الأو كاري تبقالي 1/2 1/2 1/2 هادي عاوتاني حسبناها تعطينا 1/2 1/2 ناقص 1/2 نعملو ب1/2. هنايا هادي تبقالي واخا هنايا الجذر نتاع 1/2 زائد 1/2 هو 1، الجذر نتاع 1 هو 1 يبقالي هادي. وكنلاحظ الملاحظة أن بسي بريم يعني ليطا دو سيستيم أبخي إميدياتمون أبخي لا ميزيك كتساوي هي بسي زيرو، حيتاش حسبنا بسي زيرو عطاوها لي دوني ديجا. ألور كنكونو كملنا التمرين، نتمنى نكون استفدتو. إلا كاين شي سؤال ولا ممكن تكتبوه في لي كومونتير نشرحو أكتر ولا نديرو فيديو آخر نشرحو فيه لي بارتي لي مفهومينش. أون إسبيغ نتمنى إن شاء الله ندير دي فيديو آخرين في لا فيزيك كوانتيك نتاع اس اس. ميرسي بوكو.